سبحان الذي تعطف بالعز وقال به، سبحان الذي لبس المجد وتكرم به، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الجلال والإكرام، سبحان ذي الجلال والإكرام، سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض حكمه، سبحان الذي في القبر قضاؤه، سبحانك سبيلك جد، سبحانك قولك حكم، سبحانك قضاؤك حتم، سبحانك إرادتك عزم، سبحانك لا راد لمشيئتك، سبحانك لا مبدل لكلماتك، سبحانك باقر الآيات، سبحانك فاطر السماوات، سبحانك بارئ النسمات، سبحان الذي رفع السماء، سبحان الذي بسط الأرض، سبحانك سبحانك لا منجا ولا ملجا منك إلا إليك. اللهم لك الحمد على حلمك بعد علمك، اللهم لك الحمد على حلمك بعد علمك، ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك، ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك، يا فعالا لما يريد.